انت تغلبني، والله تعجبني حبيبي DZM، #انت تغلبني. Voilà، هذه الحاجة الاولى. Bon، الحاجة ال deuxième خاوتي اللي نحكوا عليها، لا راكم شافين في 2019 حطيت اغنية كازاويه. كازاويه titre ماشي اللي كلاشيت به المغاربه، صرا بزاف نشي عليه، صرات بزاف هضره وكذا منا ومنا. انا خاوتي في المغرب كاين عباد اللي زعفوا عليا وفهموها بالعكس، ومن بعد فهمناهم واش كاين. حاجة ثانية اللي حبيت نفهمكم خاوتي، c'est que انا خاوتنا في المغرب، انا عندي relation مع الناس المغرب من بكري ماشي من دوكا، ورجال يعرفوا رجال، راك شايف. هذه حاجة الاولى. حاجة deuxième، مورو خويا مورو CB4 Gang، هاد الانسان حبيبي وصاحبي من بكري. خاوتي افهموا بلي هاد الانسان من بكري صاحبي من 2015 وانا نعرفه. وتحية كبيرة لخونا كمال كمالا وناس وجده bien sûr. خويا هاد الانسان هو اللي صلح الاوضاع والامور ما بيناتنا، راك فاهم. الانسان هذا هو اللي صلح الوضع والامور وكذا، هو اللي شغل اللي عاود شغل صفى النية ما بيني وبين ديمون وبين مورو. انا خويا العزيز، انا تحية كبيرة للناس المغرب، بلا هاد الشيء كاع تحية كبيرة للناس المغرب. انا دوك تدخل les statistiques ديالي تلقى المغاربة خويا هما الاولين باش تجي تزاير. عندي public مغاربي، قاعدة جماهيرية اللي نموت عليهم ويموتوا عليا اخو، راك شايف. وحنا رجاله شريكي، حنا رجاله، الراجل بعلامة، القوة تحترم القوة. لازم تفهموا même nouvelle génération هادو، لازم تفهموا بلي القوة تحترم القوه، راك شايف. Jamais تيري على عدوك هو مبليسي هكذا. تحية كبيرة لخوتنا CB4 Gang هكذا. ال message اللي حبيت نلحقوا لهنا يا خوتي، انا عندي featuring مع مورو، انتم كاع على بالكم بهذا الشيء، عندي عام وانا نوجد فيه. ما عندناش مشكل حنا مع rappeur algérien ولا rappeur مغاربي ولا، حنا حساباتنا نصفيوهم برا والموسيقى في بلاصتها هكذا. مورو دوك هاد ال featuring ان شاء الله رانا tournage وقريب يخرج ان شاء الله ال featuring هذا. وخونا ديمون، تحية كبيرة لخويا ديمون، صدق انسان راجل تان en même temps، parce que العين والودن واش تسمع ماشي كيف كيف. انا شفت عفايس وشت صوالح كنت capable كون ما وراليش عفايس وما شفتوش بلي valable ما نقدرش نهضر هاد الهضره. حنا نشاهدوها على الرجال شريكي هكذا. ديمون انت انسان راجل هكذا من قلب الجزائر نقولها لك، ومرحبا بك في الجزائر في اي وقت. خونا مورو CB4 Gang كيف كيف. الحاجة اللي حبيت نفهمها لكم انا يا خوتي، ما كاش كيفاش دوك انا انسان كلاشاني من حقو يكلاشيني parce que مدينتو كازا لازم يريبوندي. دوك انا كلاش، دوك واحد يجي من المغرب يكلاشي Alger نريبوندي له خو، نريبوندي له موسيقيا كدا كيما يحب. بصح كاينه حاجة يا خوتي، هاد الانسان هاد المغربي ديمون، هدايا ديمون dédicace ليك خويا، ان شاء الله تكون تشوف هذا ال live. ديمون هذا باش كي كلاشيني انا انسان براني ما يعرف عليا والو، راك شايف، يجبد لك عفايس كدا منا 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 منا، من بعد تلقاه مكاتف. انسان شغل كان عندي معاه مشكل في 2015، الانسان هذاك ما عنديش مشكل معاه انا. دوك هو دوك شغل قال لك عندي عامين ما غنيتش، عاود ولا يغني، دار featuring مع حبيبنا هذا. بصح الحاجة اللي غاضتني انا c'est que انت كيفاش السيد براني ما يعرفش عليا والو خو، راك شايف، تجبد عفايس personnelles، راك شايف كيفاش، راك شايف. حنا رجاله يا ربك. انا شو سقسي عليهم كامل، انا ما نزيقيش في الرجال خو، ما نزيقيوش في الرجال حنا. هذه الحاجة الاولى. سمعنا هذا الانسان غلط وانا غلط، انا غلط في ال titre تاع كازاويه وطلبت سماح، وهو غلط كي كلاشاني ونحى الكليب من la chaîne YouTube شريكي وطلب سماح. انسان راجل خو، سيد راهو بعيد او ضامن الكرسه، بصح مشى معايا راجل، راك شايف. حاجة deuxième، مورو خاوتي نعاودو نقولو البوزا، مورو زعيم CB4 Gang، صاحبي وخويا وكومبلويا من بكري، شايف. سمحنا من بكري، على بالنا واش راح يصرا واش ما راح يصرا. قلت لكم بالعقل ما تقلقوش، راك فاهم. Parce que كيما قال لك صاحبنا، اسمع، كي تلعب في بحر كبير واعرة واعرة، كي تعوم في بحر كبير ماشي سهلة يا والله ما سهلة، راك شايف. انا الحاجة اللي حبيت نوصلها لكم، انا ما ندور على وليد بلادي، راك شايف، ما نسمح في الرجال، راك فاهم. كودو راه يدور، انا ما ندورش على وليد بلادي شريكي وما نسمعش في الرجال، راك فاهم. هذه حاجة حبيت نلحقها لكم، راح نبقاو راح نخلوها في الراب في الموسيقى هاكا خو. انا ما حنفرش واش عندي، انا ما حنفرش واش عندي، ما حنبين واش عندي. ما ندير والو. انا فنان جزائري، الدولة الجزائريه، فنان جزائري carte professionnelle هكذا. سما ما كاش انسان ولا كاين ولا بنادم ولا كذا راح نزيد نطيح معاه ال niveau ولا كذا. انا راني كاني قدوة للشباب، قدوة les jeunes. كاين صغار راهم طالعين، كاين خاوتكم الصغار راهم جايين، ماشي مليح نزيدو نبينوا لهم عفايس دزنا عليهم. انا كون جينا في la période هادي بكري، capable ما يصراوش صوالح. يا راك شايف، عندكم خوتكم الصغار يسمعونا. دوك انا مانيش نحكي على الكبار، الكبار ربي يسهل، الكبار راهم يعرفوا صلاحهم ويعرفوا التاريخ وعلى بالهم واش كاين. مادام جزت على هادو كاع، ما كاش اللي يبني à part ربي سبحانه. هذا واش نقدر نقول لكم. ال message اللي نحب نلحقو منا من هذا المنبر، انا ما ندورش على وليد بلادي. هذه الحاجة الاولى، parce que حنا فينا خصايل تاع الرجال، ماشي كيف كيف، ماشي نروحو نفرش وليد بلادي باش نلحس، باش ندير ال buzz. راك شايف، حنا ما نديروهاش هادي. حنا كسبنا الرجال بال respect، كسبنا الرجال parce que على بالهم باللي رجال بلا ما قودنا لهم. حنا ما نقودوش للبراني، حنا البراني يحترمنا ونحترموه، هادوك خاوتنا. dédicace لخويا ديمون، و dédicace لخويا مورو سي بي كات gang شريكي، و dédicace لخويا كمال وناس المغرب وناس كازا. هادي الحاجة الاولى. و dédicace les rappeurs algériens كاع، باللي يحبني باللي ما يحبنيش، ربي يوفقكم ان شاء الله اخو، ربي ينجحكم. و dédicace ل 48 ولايه، Alger من باب الواد للحراش، من Climat de France للزغاره، partout partout. dédicace ليكم كاع، حسيم سعود، سطيف، dédicace 48 ولايه، خاوه خاوه، المغرب والجزائر خاوه خاوه. ال message تاع اللي حبيت نلحقو، نتوما راكم يا خوتي تدخلوا في الراب في السياسه. شايف، كاين ناس بزاف حبوا يتمونطاو ويركبوا في الموجه. دوك انا هاد ال beef كي بدا بديدين كانو 16 وبدا باين عليه من كنت نكلاشي، شكون كنت نكلاشي وشكون عاود répondre لي. راك شايف، باش نهضروا direct. راك شايف، كاين ناس حبت تركب العاصفه، باش نحطوكم في ال point direct. كاين ناس تقود في روحها، حبت تركب العاصفة باش يعرفوها شوية ناس، تكلاشي في عباد ما عندهمش معاك هكذا. حبيبي، هذا message ليك، هذا message ليك. انا دوك نهضر بال code parce que مور هاد ال live مش راح نزيد نهضر، والله ما نزيد نهضر دوكا خلاص. شوية respect يا دين الرب، بهدلتونا يا بهدلتونا. انا ولاد بلادي ماشي قوادين شريكي. شايف، حنا ولاد بلادنا، تقول لي وليد بلاد الراجل، وليد بلادي انا ماشي قواد يا من الاخر شريكي. انا ما ندورش على وليد بلادي خو، حنا ما فيناش يا ربك. كيفاش غدوه تصدم فرنسا تما؟ كيفاش غدوه تصدم فرنسا نضحي بك؟ راك شايف، هاد العفايس يتماركاو لك في la carrière ديالك شريكي. انا ما نفرش هكذا، حنا كسبنا الناس والاحترام تاع الناس ماشي بالقواده ولا بالحيس خو، هادي ديرها مليح في بالك. bon، الحاجة ال deuxième خاوتي حبيت نحكي عليها، قلت لكم كاين ناس ركبوا العاصفه، ركبوا العاصفه. دوك هذا ال beef بدا بين ديدين كانو 16 والفرده، ومن بعد سوطات الديمون سي بي كات gang. اسمها هذا هو ال beef، ال beef بدا هكذا بديدين كانو 16 والفرده هكذا حبيبي، باش نهضروا direct، باش même نتوما تفهموا مليح. الا تغلقوا راسكم وديروا روحكم ماكو فاهمين والو، نهضروا direct. ال beef هذا بدا بين ديدين كانو 16 و les rappeurs marocains هكا. alors حنا واش درنا خو؟ انا كي تقول لي حبيبنا، dédicace ليك خونا حبيبي، ما باليش نسيت اسمه، تاع عنابه. dédicace الناس عنابه من ال A ل Z، عنابه خاوتنا وصحابنا تماك partout، ريسبكتيهم وعلى الراس والعين. mais حبيبي، الراجل يحط روحو في ال point، يحكي ما يتخبطش هكذا. انا وطراب كينغ درنا غنية كوديين هكذا، باش نجبد لك التاريخ تاع هذا الانسان باش تفهمني مليح انا واش راني ندير، parce que كون ما دار ال geste هذاك انا نوقف معاه. حطينا titre اسمه كوديين، ان شاء الله يكون طراب كينغ يشوف هذا ال live، dédicace ليك خويا طراب كينغ. حطينا titre تاع كوديين deux. alors واش يدير؟ كان بعثوا لي عباد كدا، كاين rappeur من عنابة كلاشاكم انت وطراب كينغ. حبيبي، انت تعرفني باش تكلاشيني؟ الحاجة الاولى هذه، كلاشاكم انت وطراب كينغ وكتب كوديين deux. راك شايف عزيزي، انت ما تعرفنيش يا اخو، ما تعرفنيش وما عندك حتى علاقة بي يا اخو. شايف، malgré tout نريسبكتيو عنابه وناس عنابه، mais انت خويا العزيز انا ما نعرفك ما تعرفني، كلاشيتني بلا سبه. راك شايف، هادي تجوزتها وما حبيتش نحكي عليك، شغل قلت normal، rappeur algérien طالع حبيبان شوية معليش. هادي الاولى، كلاشيتني كدا منا درت شوية نش كدا معليش. alors من بعد بان ال clash تاع ديمون، كلاشاني ديمون، répondا على حومتو، من حقه. كي répondا على حومتو كلاشاني كدا منا، عاود répondا ماسيطا، هذا يطولو ماسيطا تاع عنابة، répondا له، répondا قالو كدا. بصح دخلت في السياسة يا خو. Normalement ما تدخلش في السياسه. انت كلاشيتني ولا راك نوقف معاك يا اخو؟ والله انت كلاشيتني يا اخو بلا سبه، ما تعرفنيش. كون انسان راجل واستعرف بهاد الحاجه. كلاشيتني انا وطراب كينغ، ومن بعد واش درت؟ كي كلاشاني ديمون عاود ريبونديت للمغاربه، راك فاهم؟ ديمون كي كلاشاني ما طيحش للجزائر ولا ما طيحش للبلاد ولا العالم شريكي، طيح لي ليا. شايف انت علاش ريبونديت؟ كلاك قلبك، كي كلا قلبك علاش كلاشيتني حبيبي؟ راك شايف علاش تحبوا تركبوا العاصفة هكذاك وخلاص؟ درت clash تريبوندي، انت الاول ريبوندي، طيح وطيح الاعلام وطيح للناس وطيح العباد، طيح للدول، طيحت لهم كاع يا اخو. لا لا شريكي، ما تطيحش للدوله، ما تطيحش للمغاربه، ما طيح بالك كنا صغار نغلطوا دوكا. لا لا حبيبي، راك فاهم؟ كي دير clash ما تجبدش الاسم، ما تجبدش البلاد، ما تجبدش كازا، ما تجبدش وجده، ما تجبدش Alger، ما تجبدش ساز، ما تجبدش عنابه. اخو انت داخل في beef، راك دير فتنة كبيرة يا اخو، راك شايف؟ غير على جال باش تبانو ديروا فتنة كيما هادي باش تبانو اخو. لا لا خو، راك غلط، راك شايف؟ استما انت اللي بديت، راك شايف؟ انت كلاشيتني، ومن بعد كي كلاشاني ديمون انت زعما شغل ريبونديت للديمون، كلاشيت المغاربه، ركبت العاصفة comme quoi كنت ديفونديت عليا. ما ديفونديش عليا انت يا انت درت معايا لعب مع الاول يا راك شايف؟ ما تعرفنيش وكلاشيتني، ظلمتني، شايف؟ هذه حاجة الاولى. ومرحبا بك خو، حنا عباد رجال، راك فاهم؟ حنا عباد رجال يا صاحبي. انا مع الحق ومع اعلامي toujours، مع شاد مطرف وشاد اعلامي شريكي هكذا. خو انت كلاشيت المغاربة وكلاشيت ديمون، كلاشيت مورو، كلاشيت بين زوجا، كاين زوج تما اللي كلاشو، ما درتوليش الوجه، راك شايف؟ سمع بالكم بلي عندي اغنية مع مورو، ما درتوليش الوجه وانتم ما تعرفونيش يا اخو. شايف؟ على جال باش تركبوا العاصفة وانتم ما قودكمش كاع في الحكاية شريك. انت في حومتك مريح، تخرج كازاويه تسمع بالحكاية تروح دير اغنيه، تحب تبان دير، معليش بان يا اخو، بصح ما تدخلوش البلدان في الوسط يا اخو، ما تدخلوش البلدان في الوسط يا اخو. ما تدخليش انا المغرب، كازا، وجده يا اخو، حنا خاوه خاوه شريكي. كلاشيتني راب، ريبونديت لك، ما ريبونديت لكش هكذا. هاد الناس راهم حابين يركبوا العاصفه. انا مع ولاد بلادي، انا مع الحق، انا نديفوندي عليكم، انا في الصح نوقف معاكم، بصح نوقف مع الراجل. ما تبهدلوناش، راكم بهدلتونا يا اخو، بهدلتونا. باش معناتها بهدلتونا؟ بهدلتونا يا اخو. ما عندكمش استراتيجي، ما تخموش نتوما يا اخو، ما تخموش. كي تكلاشيو ما تجبدوش البلاد، ما تجبدوش البلدان، ما ديروش فتنة بين الشعوب. كلاشي راب، كلاشي راب. هادو واش حابين نفهمك انا خوتي، قولها لكم ونعاودها لكم. انا واعوذ بالله من كلمة انا، شايف؟ سمعنا انا واش عندي صوالح، واش نقدر نفرش ولا واش نقدر ندير، غير ربي عالم. نقدر نبعد بزاف عباد من ال game هادي، بزاف بزاف. خلينا من nouvelle génération، ديك صفينا معاهم. نحكي كسما شغل عباد اللي طايحين تقالوا كدا. كاينه حاجة اخو، رانا كبار، رانا كبار ورانا نمثلوا في الشباب الجزائري، راكم قدوة للناس. كيفاش ديدين كلاش وتربى، انتم ما ترباوش؟ normalement هادي بزاف يا ديدين كلاش وتربى يا انتم ما ترباوش. المهم ديدين كلاش وفهم باللي الدنيا هادي، باللي غدو يولي عندك وليدك، عندك خوك صغير يسمعك، عندك كدا، عندك les familles. ديدين كلاش تربى، انتم ما حبيتوش تربوا. ما تركبوش الموجه، الموجه مش حتركبوها، راك فاهم؟ باش تركب الموجه ب la façon هذيك ما كاش كيفاش. وانا كون نعاود نولي لك للراب عام، نزيد نعاودو نغمو الحاله. الراب يبقى في الساز شريكي، من الاخر الراب بقى في الساز، مع كل احتراماتي الناس عنابه، راك فاهم؟ نموتوا عليكم. déjà انا ما عنديش جهويه. انا في 2016 هبط لعنابه، درنا featuring انا وخويا لاما، تحية كبيرة خويا لاما 23 اي. mais حب حاجة اللي حبيت نوصلها لكم، نيتكم ناقصه. كون جيتونا من الباب الواسع، الناس تشهد عليا باللي انسان تاع خير. كون جيتني من الباب الواسع، بزاف les rappeurs عاونتهم، بزاف les rappeurs طلعتهم، بزاف les rappeurs بينا لهم بزاف صوالح يا شايف؟ كون جيتونا من الباب الواسع normal. النفاق لا لا شريكي، ما تمونطاوش الموجه من بعد كي ما تحلبوش ديروا روحكم كدا وكدا. انا نقولها ونعاودها، جميع rappeurs algériens راني هنا واقف معاه. Bon courage وربي يوفقكم ان شاء الله، و toujours مع ولاد بلادي. حاجة واحدة اخرى، المغرب بلادي الثانيه، المغرب تان بلادي شريكي، المغرب بلادي وناسها عزاز. وعندي اني نقول لك بلي كي تدخل les statistiques ديالي تاع streaming ولا تاع اليوتيوب تلقى المغرب الاولى باش تجي الجزائر. واش راك حاب نزيد نوصل لك من فوق ال message هذايا؟ حنا les Algériens وخاوتنا المغاربة خاوتنا، وحنا رجاله. وتحية les rappeurs algériens en général، كل واحد ربي يعاونو، كل واحد bon courage، كل واحد كيفاش يخدم. انا دوكا حكاية هادي تاع هذا قال لي وداك قال لي، حنا كبار عليها العفايس هادو، شايف؟ ماناش تاع العفايس. انا انسان راجل، يصير معايا راجل ويستعرف بالغلطات ديالو وصفي نيتو معايا، او حقو شريكي. فوق راسي وعيني. mais اللي يدخلها لي بالنفاق ويطيح عفسه ما على باليش ويبدا يتخايل، لا لا يا اخو. المهم ان شاء الله يكون لحقكم ال message يا اخو. رانا نخدموا في موسيقتنا يا خاوتي، ما نزيدوش، لازم تفرقوا بين الموسيقى وبين الزنقه، parce que صوالح تاع الزنقة يبقاو في الزنقة وصوالح تاع الموسيقى يبقاو في الموسيقى. هكذا خوتي، عندكم خياتكم، عندكم ماليكم، عندكم ما على باليش انا، ما تعرفش خو، والله ما تعرفش شكون يتبع في الانستغرام ديالك، راك شايف، راك فاهم. قوده شوية خوتي، سمحوا لي الا بالك خسرت ولا كش ما هضرت. ان شاء الله كامل راكم ملاح. المهم ال message اللي حبيت نلحقوا من هذا المنبر، او جاي كليب انا ومورو، مورو CB 4 Gang كانو 16 Alger Maroc شريكي، راه جاي جديد ونموتوا عليكم. ومازال كاين بزاف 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 les collaborations وماناش حابسين. وجميع rappeur algérien عنده talent، انا نعرف انسان عنده talent نعاونو شريكي، هذه هي. انا مفاليدين بزاف عباد، وهاد الناس يشهدوا علينا normalement، على بالهم باللي احنا الناس تاع خير وماناش فارغين شغل. وتحية كبيرة لولاد بلادي من ال A ل Z، rappeur ب rappeur، بعدويا بعدويا باللي يحبني. تحية لكم كامل، وتحية كبيرة لناس المغرب، ناس كازا، ناس وجده، ناس فاس، تحية كبيرة لكم وين ما كنتوا. راهو جاي جديد مع خونا مورو CB 4 Gang TCO Production. تحية كبيرة لخويا انيس بالهول. كونوا معنا بقوة ان شاء الله خوتي. وجميع واحد ظلمني يا خو، وكيلو ربي يا خو، انا راني في l'international، ما عنديش الوقت، والله ما عندي الوقت، وكيلو ربي. ونو كاين قانون، كاين عداله، كاين قدايا، شايف حنا ماشي ناس دوكا. انا ما نقدرش نجي ندير لك حفسه يا خو، كاين قانون يدير لك. انا père de famille، ما نزيدش نهضر معاك كاع هكذا. جميع واحد دار لي حاجة وكيلو ربي، وتهلاو في روحكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحية كبيرة الراب الجزائري، الراب مغاربي، و normalement ال code راكم فهمتوه، featuring مع Savage Plug، افريكا سيتي خو، الاتحاد. خلينا من الجهة هذه تاع الدعاير هذا يا خو، ونموتوا عليكم خوتي.